السلام عليكم خوتي خواتاتي معشاق اثاث ثقه، كما عودتكم اثاث ثقة دائما بجديد. بعد ما نوريكم élégance في ال marron، élégance deux على كل حال، واللي ورينا لكم في ال marron، اليوم جبنا لكم في ال blanc اللي خرجت قوه، الله يبارك، خرجت بزاف شابه خوتي، خدمة متقونه toujours عن اثاث ثقة تلقاو غير المليح. وال blanche هذه اللي نخدموها بها حنايا، شوفوا كيفاش دايرة خوتنا، لا من اللوح يبان لا من la finition، مكموله من كلش. خاوتي خواتاتي نعاودو نشرحو لكم هذه ال chambre من دار جديد، ونوريكم الشكل الخارجي وما نروحو للشكل الداخلي اللي خرجت شابه بزاف. خاوتي نروحو la garde-robe تاعها، la garde-robe تاعها اللي درنا فيها quatre portes، الطول تاعها اللي درناه ب2 مترات و60، الطول هنا 2 مترات و20، خدمناها هنا ال cadrement كاع bois rouge، هنا درنا لها شكل مقروطه، الزاج تاعها اللي درناه في ال noir، والبيبان تاع الوسط خدمناهم كاع زجاج blanc بال noir، وزدنا لها هنا شابو درنا فيه trois portes اللي خرجت الله يبارك. بسم الله نتفضلوا معايا للباب الاولى. بسم الله، الباب الاولى toujours حنا نديرو فيها ربعه les étagères. كي نقولوا ربعه les étagères نقولوا خمس طبقات، واحد زوج ثلاثة أربعة خمسة. عند أثاث ثقة دير حوايجك وتلفت خيرك. يلا هنا درنا طاجيرة بال chromé finition، واش تشوف من برا تشوف من الداخل، اللي خرجت الله يبارك. نعاودو نقولو la garde-robe تاعها، la garde-robe تاعها اللي درنا فيها trois séparations، trois séparations plus de côté خمسة. هنا la garde-robe صغيرة درنا فيها ثلاثة les étagères، ودرنا فيها garde-robe صغيرة اللي les vestes حاجة اللي صغيرة. وهنايا deuxième garde-robe درنا فيها طاجيرة ثانيك، وهنا تجي tringle تاعك ودير هنا les manteaux حاجة طويلة كيما exemple les robes طويل تلفت خيرك. يلا نعاودو نروحو للباب الرابعة. الباب الرابعة كذا وما فيه، درنا فيها ربعة les étagères، و toujours كي نقول لكم ربعة les étagères نحسبو خمس طبقات، واحد زوج ثلاثة أربعة خمسة. تلفت خيرك. يلا ودائما حنا نخدمو بالراية التركية، حاجة شابة بزاف. نروحو les lits تاعها، les lits تاعها اللي خرجت ثاني تحفة الله يبارك. au lieu اللي نخدموه بال haut étage خدمناه ب skaï وخدمة متقونة. هاي لكم خاوتنا le cadrement تاعو يخرج كاع bois rouge، درناه هنا بالزجاج noir، وهنا في الوسط درنا له ثانيك bois rouge بالمقروطه باش تخرج assortie مع la garde-robe. ال banc تاعها اللي درنا فيه 1 mètre 60 على 1 mètre 90. هنايا في ال petit dossier كذا ومثليه cadrement كاع bois rouge، l'entourage تاعو كاع بالزجاج، وهنا خدمناه ب skaï. نروحو les côtés ثانيك تاع le lit ثانيك اللي خدمناهم، خدمناه les fendilles تاعو عريض بزاف وزدناه ضربناه ب skaï باش يخرج assorti مع grand dossier وال petit dossier. ونزيد نعاود لكم البوك تاعها اللي درنا فيه 1 mètre 60 على 1 mètre 90، و les tables de nuit، les tables de nuit تخرج لك ب 2 mètres 80. وهنا ب les tables de nuit تاعها خدمينو كاع le cadrement bois rouge، هنا درنا له قاعة زجاجية في ال noir تبع ال design تاع le lit. هنا درنا له بسم الله tiroir، هنا داخل بال multiplis و toujours هي تركية. هاي لكم خاوتنا ثاني bien propre bien fini، خدمة واحدة. و finition دائما حنا هنا عند أثاث الثقة، هذه هي la base la finition. زيدوا تفضلوا معايا نوريكم la coiffeuse تاعها. La coiffeuse تاعها هاي ليكم، خدمناها style L، درنا فيها quatre tiroirs. هنا درنا لها قاعة زجاجيه في ال noir باش تخرج assortie على حسب la garde-robe و le lit و la coiffeuse. وهنايا toujours نخدموها بالرايه التركيه. هنا l'encadrement تاع ال tiroir خدمناه بال multipli، وحاجه fort. خاوتي بعد ما وريت لكم هذه ال chambre élégance 2 اللي خدمنا منها في ال marron، اليوم انا جبناها لكم في ال blanc neige اللي خرجت الله يبارك. واش نقول لكم خاوتي خواتاتي، ان شاء الله تكون عجبتكم هذه ال chambre. ودوك نقول لكم على السعر تاعها يبقى هو السعر تاعها اللي درناه ب 14800 فيه النقل والتركيب على 48 ولاية. نزيدو نبروبوزيو لكم le parc. Le parc هذا المشاهدين تاعنا يعرفوه، واللي ما يعرفوش حنا نزيدو نعرفوه به. هذا le parc au lieu تاع اللي تجيب 5 ملايين، حنا عند اثاث ثقة تدير 3 مليون برك. واش نقول لكم، فيه sommier coffré، matelas détente، porte-manteau importation، زوج مخايد، مسند وبوف تاع الريش. Au lieu تاع اللي تجيب ب 5 ملايين عند اثاث ثقة تدير 3 مليون برك. خاوتي خواتاتي واش نقول لكم، ان شاء الله نكونوا خفاف عليكم، وان شاء الله تكون هذه ال chambre عجبتكم. والسعر تاعها نعاودوا لكم ب 14800 بالنقل والتركيب على 48 ولاية. واش نقول لكم، زورونا في الصفحة في اليوتيوب، كثرونا من les j'aime، وحنا رانا في الخدمة. سلام.